السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم علي شنادة، واليوم ويانا لعبة Battlefield Hard Justice Mode. صحيح اللعبة قديمة بس فيها مميزات. لطش تبطيل زيد اطلع، ايش بيك؟ طبعا هي اللعبة قديمة من سنة 2010 بس بيها اشياء حلوة، مثلا مواصفات الحاسبة. بالمناسبة حاسبتي عالية الى درجة مو شلون ما كان، وابن اخويا بصفي خربان بس يلا عادي. وخر ليك، فضحنا. يلا المهم نرجع، يلا خلينا نختني هنا وال shift لطش. حاش حاش حاش، روح الله، روح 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 روح. اي عليك، لك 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 على ست. هلا وسهلا، انا من الطلقات من تجي؟ صلوات على محمد. الله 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 الله، هو في الله يخرب بيتك وبيت معلمين. اي هسه اجيك. الو، هذا كامل اجى هذا. خرب، خلاص صاحب ضربني قبل. اي والله احمد الله عين رجعني. الا طحين الا طحين وعد الا طحين الا طحين الا طحين. خرب، خلص. هاي شفت ايش بيه؟ يا ستار، يقول يا ستار. خرب، الشفت لطش. يا ستار. لك يا ستار، يا لاصت في شفت لطش، قام يركض. استغفر الله، ايش في حاسبتي؟ يعني فد مرة جت مسجد. صلاة على محمد، صلاة محمد. الا تهين الا تهين الا تهين. تاهت علي تاهت علي تاهت علي، وخر ايدك، تاهت علي. صلاة محمد. من اصعدك؟ اصعدك على ظهري وامشي بيك؟ need ride. انا عنك حتى جابك. خرب عني لك، وخر لك، صارت له طحين. اركض، هذا سلاح كفرني. لك BKC نفسه بالضبط. اي هذا BKC بس ما صينيين، تشينا. انا اشوف هناك شيء ياتيني في دمي على حسب قاعد تتمسس هواية. خرب لك، وخر ايدك على الموت. خرب يومك، خرب. طب هنا ماكو شيء. السلام عليكم، ماكو احد. يلا شد الرحال ولك، اركض. خرب، هي مسدس. انا من جاي مع ابوي جارمي. يا الله علي، اركض ولك اركض. اي قمز قمز، كنا خرد لكم. عقت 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 وعلي ولك صارت رادم بعد tire، كنا tire مال bicycle. نمشي بيا طش. علي علي علي، خلينا نشوف دخلت اختل بيها. وين وين؟ ايه هناك هناك هناك. ايه فرع فرع. خرب يومك مزدود. وين؟ طاب وين وين؟ علي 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 علي، لك هذول ابو جماعة. علي تعال تعال تعال، صكيت. ولهنا راح نقطع تقريبا، راح نقطع التصوير. لا بعد شوية، بعد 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 بعد. لو علي علقت لك اركض. خرب لك لك، للصفر راح على حقك. خرب عمي. يلا من هنا راح نقطع التصوير. يلا شباب، في امان الله، bye.